بحبك. فكرتك نمتي. نغم، صاير معك شي؟ نغم شبك؟ نغم، الو أسامة؟ يخرب بيتك، فكرت أهلك صار معهم شي. قال لي بحبك. يا سلام، ايه على أساس أنت ما كنتي حاسة؟ بلا كنت حاسة، بس بصراحة ولا مرة قال لي بحبك، قال لي كل شيء إلا بحبك. وهلا قالها. طب قولي لي شو أعمل؟ أنت شو حاسة؟ بصراحة ما بعرف، هيك يعني متلبكة، ما عاد عرفانة شو بدي ساوي. ايه حاج تتلبكي، زلمة بعت لك أنا بحبك، ردي له الجواب. يعني قل له إنه أنا كمان بحبه؟ يلا استني شوي، طولي بالك علي. ميدو، لك ايه والله ماني قدرانة اقول له. هاتي. بدك تكتبي له انت؟ ايه جوليت زمانه. هي انا لك عم تقولي له انا بحبك؟ لكن شو؟ مو هيك بدك؟ لك والله خجلانة انا. اوه الله يعيني عليكي. هاي sent، صارت عنده. يخرب بيتك. اليوم في اشياء كتير تغيرت بحياة كل الصبايا اللي ساكنين هون. بس الأصعب أنه نلاقي حدا إلنا عم ندور عليه سنين أو يرجع يضيع من بين إيدينا. Bonjour. Bonjour. تفضلي. أنا sorry وعيتك. لا لا تفضلي تفضلي فوتي. لك شو بكي فوتي؟ ميديا عندي خدمة أطلبها منك. إذا بدك تحكي لي مشان قصة الأجار. لا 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 لا، ما خص الأجار، ما خص الأجار. بتعرفي إنه أنا وجوزي تاركين بعض، تاركين بعض صار لنا فترة. أصلا هو اللي تركني، يعني مش أنا تركته. وعي فجأة هيك بنهار وقرر يضب أغراضه ويفل. ايه ايه بعرف. ايه صار لي زمان كثير عم دور عليه، بس امبارح لقيته. وين لقيتيه؟ طلع عامل account على فيسبوك. ايه وتأكدتي انه هو؟ ايه لانه حاطط صورته عليه. ايه كثير منيح، معناها فيك تبعتي له رسالة بتسأليه ليش عمل فيكي هيك. صعب، ما رح تزبط. ما هو منشان هيك انا بدي اياك تساعديني. اذا طلع من اصدقائي خلص بعمل له block، واذا طلع مشترك بال page fan page تبعي خلص بقول له لل admin يلغيه نهائيا. لا لا لا، هي القصة مش هيك، هي انه حاطط ال address تبعه بامريكا، فانا بنظري مسكنا راس الخيط. ايه وانا شو المطلوب مني؟ ميديا، انت جوزك مش بامريكا؟ مزبوط. ايه فانا قلت انه يعني انه جوزك يمكن بيعرف لنا شوي تفاصيل وين معقول يكون بيستنبش. ياسمين، انت من كل عقلك عم تحكي؟ يعني انت دارسه جغرافيا، تاريخ، رياضيات، معلش امريكا 50 ولاية، مو بتجي قد الحارة، من باب المعرفة بس. ليكي حبيبتي، انا بعرف انه امريكا 50 ولاية، بس كمان بعرف انه في جالية عربية طويلة عريضة الا ما تعرف بعضها. ايه واساس جوزك براد بيت ومعروف بكل امريكا. ياسمين، اللي عم تطلبيه impossible. ولو ميديا بشرفك، لو ما لي غيرك ساعديني، انت جوزك باي ولاية؟ فيرجينيا. انا قبلانه بفرجينيا، بلشي من فيرجينيا، خليه يسأل بقلب فيرجينيا. دخلك صحيح نغم وينها؟